السلام عليكم. من بعد ما سالينا التمرين الاولاني والثالث د السيري د الفاكتور دو ستركتور، نعدلو التمرين الثاني ديك السيري والتمرين الاولاني د السيري لي غايد دي فخاتوغرام. دونك اللي قلنا وسجمعهم كانوا مجموعين في التمرين الاول د السيري د العام اللي فات، ياك؟ نشوفو شنو كتقولنا. قالك تروفي لو فاكتور دو ستركتور دو ديامون، ياك؟ نشوفو التعبير ديالو. ومن بعد قالك مونطري كو لي ريفليكسيون بيرميز ساتيسفون A H plus K plus L كتساوي 4 N où tous les indices sont pairs, ياك؟ et N entière quelconque ou alors tous les indices sont impairs. يعني قالك في الاول غندبرو اف اش كا ال ديالنا شحال كيساوي، ومن بعد قالك بين انه يعني ديفيرونت زيرو، ياك؟ كتوقعنا ديك الريفليكسيون ديال لي غايون انسيدون ملي كيكون اف اش كا ال. قلنا زعما ديفيرونت زيرو ملي كيكون يعني في هاد الشروط، اما اش بلس كا بلس ال اولا اش كا ال بير وكيحققوا لنا هاد العلاقه هادي، يعني المجموع ديالهم كيعطينا أربعة في واحد العدد ان اونتيغ، يعني اونتيغ. اولا اش بلس كا بلس ال امبير، ياك؟ ومن بعد قالك في ابليكاسيون قالك انديكسي لي غايدو دي فخادوغرام دو لا فيغور سي ديسو. يعني غنشوفو هذا دمان داش من بلون اش كا ال، وهذا داش من بلون اش كا ال، وهذاك هيداك وهذا هيداك، باش انا عندي 4 ديال لي بيك. دونك اسوسي 4 ديال لي بلون اش كا ال. واخا نبداو كوريجي. الاولى واخا قلنا عندنا ستركتور ديال زد ان اس، هذا مشى زد ان اس اللي هو الديامون، ياك؟ اللي هو البلان ولا البلون ولا المهم سميه كيف ما بغيتي. قلنا هذا كيفاش عمل، هو كوبيكا فاسون تري بلس المواتي الترني ديال سي تيترايدريك. رسمو الشكل ديالنا العمايل ديالنا كنشوفو كيفاش عامله. شي كولور كيبيكا فاسون تري، هادو كيكونو فيه الايونات ديال اس دو موان. هادي قبلتها هادي، هادي قبلتها هادي، هادي قبلتها هادي، ها هي مش سهل. هاد الشراطي ما كنعملوهمش، انا كنوضحكم وصافي، مش من اللي نعمل اخرين ما يتخلطوش. قلنا المواتي الترني ديال لي سيد تيترايدريك، غنديو هادي وهادي وهادي وهادي، هايدا متعاكسين. الاخوان في زد ان اس المهم في الديامون ديو هادي مع هادي وهادي مع هادي، ما ديوش هادي اللي هنايا، هاد الجوج اللي هنا هادي مع هادي وهادي مع هادي، فهمتي؟ ديما ديو هايدا ديوها هايدا، هادي اللي هنا حتى قلنا حنايا المواتي الترني،
ياك. يعني نقدر ندي هادي اللي هنايا مع هادي اللي هنايا، وهادي مع اللي هنايا، وهادي اللي هنا مع هادي اللي هنا. يعني جوج الحالات، يا هيدا وهيدا، يا هيدا وهيدا. الحق لا، نديوها كيف ما رسمها هنا. هادو هو البلان. ما علينا. قلنا ZNS هو كوبيكا فاس سونطري بلس المواتي الترني ديال لي سيت تيترايدريك هيدريك. ياك. نحسبو ان نومبر دو موتيف باغ مايل، ان كتساوي 8 في 1 على 8 بلس 6 في 1 على 2 بلس 4 في 1، حيت هادو كاملين في وسط لا مايل. ياك. شنو كتساوي؟ واحد كيساوي قلنا هادي واحد، هادي 3، وهادي 4، 8. ياك. لي كوردوني ريدويت هادو 0 0 0. هادو عندي قلنا هادي اللي نساحت 1 على 2 1 على 2 0. هادي اللي هان هادي 1 على 2 0 0 0 1 على 2 0 1 على 2 عفوا. هاهي 0 على او اكس، 1 على 2 على او يكريك، 1 على 2 على او زد. بقات لي هادي 1 على 2 0 1 على 2. المهم كدور هاد الزيرو في هاد 3 بيهم وصافي. هي باين. هاد 4 هادو دونك راه شي ستيلو اخر ولا واخا نكتب هذا. دونك هادي اللي هنايا شحال لي كوردوني ديالو؟ عندها 3 على 4 3 على 4 1 على 4. هادشي شرحتو في لي فيديو، ما نعاودوش اللي فاتو. 3 على 4 1 على 4. هادي اللي هنا 1 على 4 1 على 4 1 على 4. هادي اللي هنا 3 على 4 1 على 4 3 على 4. هادي اللي هنا 1 على 4 3 على 4 3 على 4. مزيان صافي. دات 4 لي كوردوني غيدوي ديالهم هما هادو، بلا ما نعاودو. قلنا اف اش كا ال ديالنا ما كانوش كيبانو، ها هما صافي. هادي ها هي 1 على 4 1 على 4 1 على 4. هادي ها هي، هادي ها هي، ها لي كوردوني ديالها. ما علينا. قلنا اون سي كو اف اش كا ال تساوي لا صوم ديال جي اي لا صوم من جي اي تيكال ان. شو هنايا تعاودنا شحال ال كيساوي ان كيساوي 8. هادي تعاود 8 مرات. هذا المجموعة هذا تجي طويلة شوية. خاينة ناقص جوج اي بي اج اكس جي بلس كا ايكغيك جي بلس ال زد جي. مزيان. الاخوان شوف اذا لاحظتوا هنايا ما عطاني حتى شي، يعني شي تلميح ولا شي حاجه هدايا باش نعرف واش انا غنخدم ايتا اوردوني ولا ايتا ديزوردوني. ولذلك في الامتحان ما جبرتي التمرين بحال هيدا، مشي عيط الاستاذ سقسيه فهمتي، قولوا باش انا نخدم واش ايتا اوردوني ولا ايتا ديزوردوني. وحنا نشوفوا في التمارين الاخرين يعني كيعطي واحد التلميح ولا شي حاجه. هنايا ما عطانا والو. حق في كوريجي الاستاذ عامل اخدم بليطا ديزوردوني، يعني اعتبر الاف بحال اف اعتبر اف د هادو اللي بالزرق كيساوي اف د هادو اللي بالخضر، يعني اعتبرهم خدم في ايطا ديزوردوني.
ياك. حق انا قلتلكم في امتحان ما شارلك شي ليله عيطلو ولا شخصيه، المهم باش تعرف راسك في حال تخدم واش ايطا اوردوني ولا ليطا دو اوردوني. كيف ما شفتو لي كونديسيون ما كيكونوش بحال باش تكون عندي اف اش كا ال ديفيرونت زيرو. قلنا خدمو هنايا في ايطا ديزوردوني، يعني اف د ا اف د هادو قلنا شكون هادو اس دو موان، وهادو زد ان اس دو بلس زد ان دو بلس ما علينا. قلنا اف اش كا ال. دابا غنطبقها بالنسبه لهاد ليكول غنطبق هاد العلاقه من هادي من هاد الاربعه هادو. ما علينا. شنو عطيلي اف اش كا ال كيبان داش اف اش كا ال كتساوي الاولى هادي نحطها ديريكت هي اف صافي، حيتاش اف في الاكسبونونسيال زيرو هي واحد، دونك مضروبه في اف هي واحد في اف هي اف. شنو اخرى زائد غندوز لهادو دابا اف الاكسبونونسيال شو هنايا اش كا ال، هنايا اش هادي غتجيلي اش على جوج بلس كا على جوج، يعني هي اش بلس كا على جوج مضروبه في هاد جوج اللي لا برا، هي اكسبونونسيال ناقص اي بي اش بلس كا اش بلس كا. فهمتي باش منطولوش بزاف. بلس الثانيه اف فوا الاكسبونونسيال ناقص اي بي، الثانيه كا بلس ال بلس الثالثه اكسبونونسيال ناقص اي بي اش بلس ال. ياك مزيان. دابا ندوزو لهاد أربعة هادو اللي كاينين هنايا، زائد اف فوا الاكسبونونسيال ناقص اي بي. ياك شوف مثلا هادي غتجيلي اش على أربعة ياك بلس كا على أربعة بلس ال على أربعة، ياك يعني نفس المقام غتجيني يعني اش بلس كا بلس ال على أربعة، ياك انا مضروبه في هاد الجوج اللي كاين على برا الاكسبو، غتبقى لي اش بلس كا بلس ال على جوج، يعني الاكسبونونسيال ديال اش بلس كا بلس ال على جوج صافي، بلس اف اكسبونونسيال موان اي بي. كذلك ومثال بالنسبه لهادي عاود اختزل ديك جوج مع اللي برا، تبقى لي 3 اش بلس 3 كا بلس ال على جوج، ياك بلس اف اكسبونونسيال موان اي بي. قلنا هادي وهادي، دابا ندوزو لهادي اولا ندوزو لهادي نبقى لي بنفس الترتيب معوض اف ديال 3 هادي واخا 3 اش بلس كا بلس 3 ال، 3 اش بلس كا بلس 3 ال على جوج بلس اف مضروبه في اكسبو ناقص اي بي، هادي اش بلس بلس 3 كا بلس 3 ال على جوج، حيت هادي عندي على 4 مضروبه على في جوج اللي على برا هي على جوج، دونك اش بلس 3 كا بلس 3 ال على جوج. مزيان. دونك اف اش كا ال كيبان داشي كتساوي شو هنايا نعمل اف في هاد السطر الاولاني اف عامل انا غتبقى لي واحد، انا غتبقى لي بلس الاكسبو ديال ناقص اي بي اش بلس كا، هنايا اكسبو ناقص اي بي كا بلس ال، هنا حيتاش هادو فهمتي فيهم غير جوج كيشبههم بعضهم غنجمعهم جهه، وهادو فيهم ثلاثه كيشبههم بعضهم غنجمعهم جهه وغنعملو
بلس اكسبو موان اي بي اش بلس ال، ياك مزيان، زائد ها هي اف مضروبة في هنايا. شنو نعملو هادي وهادي وهادي وهادي، نعملو بهاد الاكسبو. اذا لاحظتو هادي كاينه هنايا وكاينه هنا وكاينه هنا. واخا راه شي ورقه مثلا فين هي الاخوان، مثلا هادي باينه غنعمل بها يبقى لي واحد، ياك. هادي شوف اكسبو ناقص اي بي 3 اش بلس 3 كا بلس ال على جوج، شنو كتساوي لي؟ هي الاكسبو ديال موان اي بي اش بلس كا بلس ال على جوج بلس اش بلس كا، ياك هيدا ولا لا؟ شوف هانتينا واحد المقام هادي اذا واحد عملنا جوج هنا عطيلك جوج اش بلس اش هي 3 اش، جوج كا بلس كا هي 3 كا بلس ال، هنا يبقى لك مقام واحد هو جوج، ياك. واخا انا قوس هنا قوس هنا قوس هنا قوس هنا، ياك. حنا كنعرفو الاكسبونونسيال ديال ا بلس بي كيساوي الاكسبو ديال ا فوا اكسبو ديال ا فوا الاكسبونونسيال ديال بي، ياك. هاهي هادي هي الاكسبونونسيال ناقص اي بي اش بلس كا بلس ال على جوج فوا الاكسبونونسيال ديال ناقص اي بي اش بلس كا، ياك. يعني دابا هاهي شتي انا بينت هادي، يعني هادي اللي قلتلكم راه كاين هادي راه فيها هادي راه فيها هادي نداخل وسط منها، فهمتوا؟ هادي راه فيها هادي، يعني غنعمل انا بهادي كامله، غنعملو بها ديريكت واخا هاديك خرجت انت. اكسبو قلنا ناقص اي بي اش بلس كا بلس ال على جوج، قلنا هنايا غيبقى لي واحد زائد هنايا غيبقى لي هادي غيبقى لي هنايا الاكسبو ديال موان اي بي اش بلس كا، هنا غتبقى لي بلس الاكسبو موان اي بي غتبقى لي اش بلس ال هنايا غتبقى لي الاكسبو موان اي بي اللي فيهم ثلاثة، اي بي غتبقى لي كا بلس ال. مزيان، دابا اذا لاحظتو هادي ماشي هي هادي، ها هي واحد ها هو اش بلس كا اكسبو هادي هي هادي، كا بلس ال هادي هي هادي، اش بلس ال هي هادي، غنعمل بهادي صافي. ها هي كاينه في هاد الحدود، في هاد كاينه هنا وكاينه هنا حتى بيناتهم الزائد، المهم انا نعمل بيها. دونك اف اش كا ال كتساوي لي هاد اللعيبه الطويله واحد زائد الاكسبو ناقص اي بي اش بلس كا بلس الاكسبو. هادشي الاخوان كيجي مع الخدمه وصافي، فهمتي؟ حدك تخدمها المره الاولى الثانيه صافي كيبقى داكشي غير اللعب. هنا غتبقى لي اف، هنا غتبقى اف، وهنا غتبقى اف في الاكسبو ديال هاد اللعيبه هادي، حتى يعني هنايا غتكون اف حتى اف غنخرجها من برا، ها هي واخا. يعني هنا غتبقى لي يعني فحال اللي عملت باف مضروب في هادشي كامل اف، يعني غتبقى لي هنايا واحد زائد هنا غتبقى لي هاد الاكسبو، اكسبو ناقص اي بي اش بلس كا بلس ال على جوج. مزيان، دا لاحظتو هادي فايت لي، يعني هادي اعتيادية فايتنا شوفناها. انا نشوف لك فين هما ديك الورقة باينة، انا عارف فاين عملتها. هاي
واحد، هاهي واحد بلس الاكسبو د اللعيبة هادي كاملة هادي مضروبة في هاد اف هادي، ماشي هي اف اش كا ال ديال الكيوبيك افاسون تخي. ها دونك شنو هي؟ ابقى لي هاد اف اش كا ال ديالنا. اف اش كا ال شنو كتساوي؟ هي اف اش كا ال ديال الكيوبيك فاصون تخي مضروبة في واحد زائد الاكسبونوان اي بي اش بلس كا بلس ال على جوج. هادي حنا حسبناها، حنا شفناها. دونك باش واخا نقلبها نحيد هادي. والصراحة في البارتي الأولى السؤال قالك تروفي لو فاكتور دو ستركتور ديامون، احنا جبرناه. وموراها قالك بين ان لي كونديسيون هما هادو، يكون اما اش كا ال اما بيغ كيحلقوا لنا هاد العلاقة ياك، اولا بثلاثة بهم امبير ياك. واخا حنا وصلنا للعلاقة، ها هي حسبنا اف اش كا ال ديالنا. دابا نشوفو فيها اف اش كا ال ديالي ديفيرونت زيرو، خليو هادي قدامنا. دونك اف اش كا ال، اف اش كا ال هادو كيتكتبو ستيت وين ساحيت انا ديفيرونت زيرو ياك. ملي يكون عندي هذا خصو يكون يخالف الصفر، و هذا كيخالف الزيرو ياك. اذا كان عا واحد فيهم كيساوي الزيرو كلشي كيساوي الزيرو. دونك هذا فويا قلنا كيخالف الزيرو، فايدنا حسبناها قبيله اولا في هذا. الصراحه يجي في فيديو مور هذا، ما علينا. في الفيديو اللي قبل ها هي ها هي اف اش كا ال. قلنا حنا في هذا الحال اف اش كا ال ديفيرونت زيرو سي اش كا ال دو ميم باريتي. ها هي دونك الاول الكونديسيون الاول عندي اش كا ال دو ميم باريتي ياك. ودابا نمشي نقلب هنايا على الكونديسيون اخر. الكونديسيون الثاني نشوفو فويا واحد بلس الاكسبون ناقص خاصها تكون ديفيرونت زيرو كا بلس ال على جوج. نشوفو فيها كتكون ديفيرونس زيرو، يعني واحد بلس ناقص واحد الاكسبون موان اي بي ناقص واحد على بويسونس اش بلس كا بلس ال على جوج ديفيرونس زيرو ياك. مزيان. دونك قلنا هادو نشوفو فيها كيكونو ديفيرونت زيرو. دابا اذا كانوا عندي هادو، اذا كان هادشي عدد فردي عطيني ناقص واحد، عطيني واحد ناقص واحد عطيني زيرو. اذا كان هادو عدد زوجي عطيني عطيني جوج ياك. واخا كتبوها. شنو نكتب انا؟ هاي المهم قلنا مثلا هادي انا اعتبر هادي هي واحد العدد ان ياك، واحد اونتيغ. نحطها هنايا اش بلس كا بلس ال باش بلا ما نعاودها بزاف صافي. هي واحد العدد، هاد العدد يقدر يكون فردي ولا يقدر يكون زوجي ياك. يعني هي واحد، ها هي واحد زائد ناقص واحد اس ان اس ان. قلنا يعطيني واحد سي اش سي ان عفوا، يعني هو هذا اللي كيكافئ هادي اي بيغ ياك. اولا عطيني ناقص واحد سي ان اي امبير. مزيان. دونك انا خاصني اف اش كا ال ديالي تكون ديفيرونت زيرو، يعني هادي ما خدامانيشي حتى اذا عطاني ناقص واحد يعني غتجي لي واحد ناقص واحد كتساوي عطيني زيرو. عطيني زيرو وانا خصني تكون ديفيرونت زيرو، يعني هاد الحالة هادي يعني ان بيغ. هاد العدد ان خصو يكون بيغ
مزيان. شنو نعملو؟ هنايا باش نطيح في الكونديسيون اللي عطاني انا. شوف قلنا حنايا اذا كان هذا ان عدد زوجي، خصني يعطيني اذا كان زوجي يعطيني واحد، يعني هادي تجي لي جوج. اذا كان فردي يعطيني زيرو، وانا خصني ديما يعطيني زوجي. يعني شنو نعمل؟ هاد العدد هاد ان غنضربو في جوج، ياك. اذا كان فردي غنضربو في جوج يرجع زوجي. مهم عند هادي غنضربها في هاد ان هذا غنضربو في جوج، فهمتي؟ باش هادو واخا يكون فردي يرجع لي زوجي، حيت انا ديما خصني يجي لي اف اش كا ال ديالي ديفيرون زيرو، فهمت؟ هاهي. دونك اش بلس كا بلس ال على جوج كتساوي جوج ان. هنايا عمرها يكون هذا يعني عمري نطيح في هادي كتساوي في اف اش كا ال كتساوي لي زيرو، فهمت كيفاش؟ نتمنى تكون فكرة واضحة. هادي كتكافئ لي اش بلس كا بلس ال كتساوي 4 ان، ياك. هادشي اللي كاين. دونك واخا نعملو واحد الريزومي من هادشي هذا. دونك اف اش كا ال ديالنا اش كا ال ديفيرون زيرو سي اش كا ال يعني لي 3 indices impair، ياك. اولا هما صراحه دومين باغيتي، يعني بيغ ولا امبير. حق انا نقول لكم علاش كتبت امبير. اولا اش بلس كا بلس ال يعني لي 3 indices pair impair i h plus k plus l كتساوي 4 ان، ياك. شوف دومين باريتي جات لي من الشرط اف اش كا ال ديال الكيوبيكا فاصون تخي، ياك. وهاد اللعيبه هادي جات لي من هنايا، ياك. قلنا الكيوبيكا فاصون تخي اف اش كا ال ديالو ديفيرون زيرو. فين هي؟ فاش قلنا هادي خصها تكون كتخالف الزيرو، هادي كتخالف الزيرو، ياك. هادي كتخالف الزيرو ملي يكون عندي اف اش كا ال دومين باريتي، وهادي ديفيرون زيرو ملي يكونوا هادو عدد زوجي، ملي يكونوا هادو عدد زوجي، ياك. مزيان. دونك هادي دومين باريتي، ياك. قلنا تلفت كيفاش غنشرح داكشي. قلنا دومين باريتي يعني يا زوجي، هادو قلنا يا زوجيين يا فرديين، ياك. دومين باريتي خص باش تكون هادي اف اش كا ال هادي كتخالف الزيرو، وهادي قلنا خصهم يكونوا زوجيين ويحققوا لي هاد العلاقة هادي، ياك. دونك انا الفرديين هادو يعني هادو قلنا دومين باريتي يعني اما يكونوا زوجيين ولا فرديين. الفرديين انا كتبتهم هنايا، وديك الزوجيين انا خصني يكونوا زوجيين وكيحققوا لي هاد العلاقه. ما يكفيش انهم يكونوا زوجيين، يعني بارتي الثانيه هاد الكونديسيون هذا دخلتها مع هذا هنا. يعني اما يكونوا ثلاثه فرديين او لا يكونوا زوجيين وكيحققوا هاد العلاقه، ياك. كنتمنى يكون داكشي واضح. ندوزو البارتي الثانيه. قالك انديكسي لي غاي دو ديفراتوغرام دو لا فيغور سي ديسو. هذا نشوفو هادو اسوسين شمن بلون اش كا ال. هادي واخ صراحة حتى الحاجات اللي بساطين ما كتبرش حتى كيفاش تشرحهم. انا زعما صراحة كنحاول نفسر يعني نبسط ما امكن، ونتمنى توصل الفكرة بصف.
قلنا ندوزو ابليكاسيون ياك. قالك اندكسي لي غايدي دي فاتوغرام لهاد الفيغور هادو ياك. هنايا عندي جوج تيتا واحد، جوج تيتا جوج، جوج تيتا ثلاثة، هادو لي زونكل كيف ما كتشوفو. هنايا 0.45، هنا 0.63، هنا 0.70 واقيلا، هنا 0.80. يعني الزوايا كيطلعو ياك تزايديين. واخ هنا باش نشوف اش من قلنا هادو باش نشوفهم، هادي نشوفها باش نشوف اش من بلون اش كا ال، يعني جي اسوسيي اش من بلون اش كا ال. خصني جبت شي علاقه فيها اش كا ال ياك. واخ حنايا كنعرفو دي اش كا ال، دي اش كا ال كتساوي في ديال لا مايل على ديكشي اش بي فيكتوريال سي بلس كا اس سي فيكتوريال ياك. مالين حنايا عندنا الريزو بور الريزو كيبيك، يعني بور لو ديامون يعني عندنا réseau cubique ياك. دو paramètres A دي اش كا ال ديالو. دونك بغيتو هادي واقيلا فايتنا حسبناها، انا نحطها ديريكت ما نعاودش نحسبها. كتساوي لنا اش ملي نطبق زعما العلاقه اللي هنايا غتجي لي الغاسين ديال اش او كاري بلس كا او كاري بلس ال او كاري. فايتنا حسبناها واقيلا هادي مالي. حتى هادو كيكونوا اشكال اعتياديين كتحطهم ديريكت. دابا خصني شي علاقه ما بين تيتا و اش كا ال ياك. ملي غنجيبها من لوا دو بغاك. دونك لوا دو بغاك شنو كيقولوا لي جوج دي اش كا ال سينوس ديال تيتا كتساوي لنا لندا ياك. دي اش كا ال انا نعوضها بهاد العلاقه عطيني جوج ا سينوس تيتا كتساوي هادي. قلنا غتجي لي ها هي واخا نكتبوها اش او كاري بلس كا او كاري بلس ال او كاري كتساوي لندا ياك. مزيان غنشوف العلاقه اللي ما بين تيتا و اش كا ال و اش كا ال. هادي تجي لي جوج ا سينوس تيتا كتساوي لي لندا غاسين ديال اش او كاري بلس كا او كاري بلس ال او كاري ياك. دابا اذا لاحظتو اذا كبرات هادو كيتناسبو كيفاش كنقولوا، نسيت ديك المصطلح. المهم اذا كبرت هادي غتكبر هادو، اذا كبروا هادو غتكبر هادي، اذا صغرات هادي غتصغر هادو. ملي كيكون عندي مثلا ا على بي كتساوي سي على دي، هنايا اذا كبرت ا كتصغر دي ياك. ولا هيدا واقيلا ما علينا. هادو هنايا اذا كبرت قلنا تيتا كتكبر كيكبروا اش بلس كا بلس ال، واذا صغرت كيصغروا. دابا نمشي نحسب هاد اش بلس كا بلس ال ونشوف اللي كياخدو عندك لي كونديسيون. صراحه هذا شي بسيط والله العظيم. ما اش او كاري بلس كا او كاري بلس ال او كاري هادي البلون اش كا ال ياك. هنايا يعني ملي يكونوا كيساوي واحد، هنايا جوج، هنا ثلاثة، هنا أربعة، هنا خمسة، هنا ستة، سبعة ما كايناشي، هنا ثمانية، تسعود، عشرة، حداش، واخا نكتبها 12، 13، 14،
16 15 ما كايناش، بقاو تحسبوا كيف ما بغيتو ما خرج لكم شي 16. دونك 15 هو هذاك واحد. دونك واحد زيرو زيرو، هاهي واحد أوكاري هي واحد زائد زيرو، المهم كتعطيني واحد. هنا واحد واحد زيرو، هاهي. دونك هنايا واحد واحد واحد، مزيان. أربعة هي جوج زيرو زيرو، هاهي هادي أوكاري، ولا قلبها ولا اعمل زيرو جوج جوج، ولا المهم كيبقى شغلك هذا أصلا بحال بحال. خمسة جوج واحد زيرو. ستة ستة شحال هاتيلي؟ جوج واحد واحد. شو قبيله قلتلكم تقلبها مثلا تسبق هادي ولا هادي، غيبقاو اسوسي نفس اش كيقولوا له وصافي. اما هو البلون ماشي بحال بحال، نتوما عارفين هادي دابا بهاد الحاجات فهمتي كنقولها اولا كتكون واضحه فهمتي. ما علينا. في وصلنا؟ أربعة خمسة ستة، وصلنا لهادي دابا تمنية. شحال هتجيلي؟ تمنية جوج جوج زيرو، جوج جوج زيرو. تسعود تلاتة زيرو زيرو، تلاتة زيرو زيرو. عشرة تلاتة واحد زيرو، هاهي تسعود هادي عشرة، هادي أوكاري تسعود زايد هادي أوكاري عشرة، زايد هادي أوكاري عشرة. حداش، وصلنا في حداش. تلاتة واحد واحد، تلاتة واحد كيبان شي. اثناش جوج جوج جوج. تلطاش تلاتة جوج واحد، تلاتة جوج، لا تلاتة جوج زيرو، حتى شنو هي؟ تسعود زائد ربعة هي تلطاش. ربعطاش هي تلاتة جوج واحد، تلاتة جوج واحد. ستاش هي أربعة زيرو زيرو، أربعة زيرو زيرو. فين هو هاديك الغوزيمي اللي عملنا قبيله؟ هاو قلنا هاد أخص هاد لي بلون اش كا ال هادو اللي هنا خصهم يخضعوا لينا هاد جوج قاعدات اللي كاينين هنايا، يا اما يكونوا بثلاثه امبير ياك، اولا يكونوا بير وكيحققوا لي هاد العلاقه هادي. واخ واحد واحد زيرو زيرو هادي ما امبير ما بير وكيحققوا لي العلاقه اش بلس كا بلس ال كتساوي 4 ان. هادي كذلك ومثال، هادي ثلاثة بهم امبير. غنشوفو هاو يعني كيحققوا لي هذا الشرط هذا. ثلاثة بهم امبير، اش بلس كا واحد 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 صافي. ها الغاية الأولى. المهم ندوزو هادي ما يحقق ليش. المهم ساعة نتوما حسبوها، هادي عندوز حتى 8. هاي هذا بيغ، هاي زوجي زوجي زوجي، وكيساويو لي 4 في ان. هاي المجموع ديالو، ها 3 بهم زوجيين والمجموع ديالو يعطيني 4 ان ياك. هاهي كانت عندي جوج جوج زيرو، يعني هي 4 كتساوي 4 ان، هي هاديك. قلنا 8 ياك. موراها شنو كاين عندي؟ كيجي لي 11 ياك، واخر واحد هو 16. هادو هما
لي 4 بروميير غاي اللي كيحققوا لي هاد الكونديسيون هادو اللي عندي هنايا ياك. دونك شنو كان عندي؟ كان عندنا واحد الغي هذا ياك. هادي جوج تيتا واحد، جوج تيتا جوج، جوج تيتا تلاتة، جوج تيتا ربعة. هذا اسوسي لمن انا ها هو اللولان واحد واحد واحد، تاني جوج جوج زيرو، تالت تلاتة واحد واحد، والرابع أربعة زيرو زيرو. كنظن هادشي اللي كاين صافي. المهم حتى وإذا مثلا اجبرتو استاذ عمل ماشي هادو، مثلا عمل زيرو جوج جوج ولا شي حاجه اخرى بحال ماشي مشكل، فهمتو. المهم هما يحققوا ليه، يعني كيبقى في نفس العدد، المجموع ديالهم كيبقى يعطيني نفس العدد. مثلا نعمل هنايا زيرو جوج جوج، غتبقى كامله كيساوي لي فين هي هادي دي 8. يعني مثلا جوج جوج زيرو المجموع ديالهم كيساوي 8، هادي او كاري بلس هادي او كاري بلس هادي او كاري، وحتى زيرو جوج جوج حتى هي كتساوي 8. فهمت؟ هادشي اللي كاين.